اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم ارفع عنهم بطشه وكيده وعدوانه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نبرأ بك في نحره ونعوذ بك اللهم من شره، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم يا رب العالمين، وانصر إخواننا عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل شأنهم في سفال وأمرهم في وبال، اللهم أهلكهم بسنين واجعلها عليهم سنين كسنين يوسف يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء يا ذا الجلال والإكرام.